نفس الشي هون، هي نازل هيك نزول. عندك هلا الكاميرا كتير تعيسة صارت، على كل الأحوال. عندك ال X اللي هي المسافة من هون لهالنقطة هون، النقطة ال correspond هون، من هون لهون، هيدا ال X. وال Y اللي هي هال Y، هيدا هو ال Y. وعندك ال V X à 9 secondes، ما بعرف قديش قلت. ال V X هي هيك، هيدا ال V X هي projetée لهيدا على ال extrême X، projetée حينزل هيك، بينزل هيك، هيدا هو هيك بيطلع هيك منظره، يعني هيدا ال V X هيدا هيك هيك. وال V Y، ال V Y هو projeté انطلاقة من هون والنهاية هون، هيك حينزل، حيكون نزول ال V Y بهالحالة هاي. يعني هيدا ال V Y صار négatif هلا بالحقيقة، نازل نزول، حيعطيك رقم négatif لأنه moins j، حيطلع شي مثلا.